أتشرف بمعرفة رضوى عاشور معرفة شخصية. عرفتها من خلال كتاباتها ومواقفها المبدئية التي كانت وما زالت ترسم لنا الطريق. عرفتها أيضا من خلال المحاضرات التي ألقتها في زيارتها لنا في قسم اللغة الإنجليزية بجامعة القاهرة. أتذكر التعويذة السحرية التي سيطرت على قاعة المؤتمرات في كلية الآداب سنة 2012 ونحن نستمع لصوت الدكتورة رضوى وهي تحدثنا عما رأت في الثورة. شغلت فيديوهات المحاضرة على يوتيوب وشاهدت واستمعت مرة أخرى. أتأمل الحضور الطاغية للدكتورة رضوى وأستمع لضحكات وهمهمات الجمهور المتفاعلة مع ما تبثه إياهم. توقفت طويلا عند الصورة التي رسمتها لخيالنا عن الرصاص والشظايا التي أصابت الشهداء. قالت: ما زالت الشظايا هشة وجارحة، وهي الشظايا التي في نهاية المطاف ستدخل في الفسيفساء الكبيرة الجديدة مستقبلا، لكنها الآن تحتاج التعامل معها بحرص بالغ. تعي دكتورة رضوى حساسية الموقف، لكنها أيضا تمتلك القدرة على تبصر الأشياء ورؤيتها في صورتها الكلية. تقدر قيمة ومعنى الفقد، لكنها تدرك كذلك قيمة الحياة، قيمة النضال في سبيل أن تكون الحياة حياة وليست موتا كالحياة. أقرأ عن رحلتها في مواجهة المرض في كتابها أثقل من رضوى، وأتأمل هذه القوة الملهمة على القتال والمعافرة. قتال لا يمنعها من الاحتفاظ بابتسامة وتفاؤل يقيني يجعلها تمثيلا حيا لقيمة إنسانية، تمثيلا ينبهنا دائما ويخجلنا من أنفسنا أحيانا، ينبهنا أن الحياة بكل هذا الشغف ممكنة حتى في أحلك الظروف. أثناء قراءتي لسيرتها الذاتية سيطرت علي فكرة كئيبة. أنا أقرأ الكتاب وهي غير حاضرة، أقرأه عن الحكاية بعد نهايتها. من قرأوا الكتاب في حياتها كانوا يتمتعون بشعور خفي بالاطمئنان، لأن السيدة الجميلة التي يقرؤون رحلتها مع المرض انتصرت، ويشهد على انتصارها في المعركة وجودها بينهم. غضبت من نفسي بشدة حين قرأت في كتابها عن لوحة وحيد القرن بنيويورك وعن جدارية نضال السكان الأصليين لأمريكا بلوس أنجلوس. منذ شهرين فقط كنت في رحلة للولايات المتحدة وزرت المدينتين. لو كنت قرأت الكتاب مبكرا لذهبت وشاهدت اللوحة والجدارية كما أوصت، وربما كنت اقتنصت الفرصة واستجبت لدعوتها لأتصل بها وأحكي لها عن الجدارية التي لم ترها، وطلبت القارئة العزيزة كما خاطبتني ضمن قارئاتها أن تذهب وترى وتأتي لتحكي لها. الحقيقة أنها كانت لتكون فرصة للاقتراب أكثر من السيدة الجميلة، السيدة المثال. ظللت في أسر الغضب لوقت طويل، لكن مع مواصلة القراءة ومع حديث الدكتورة رضوى عن تواصل الحياة والأجيال انتبهت أن للقصة وجها آخر. فالكتابة حياة يتحول معها الموت إلى رحيل مؤقت ينتهي باستعادة صوت الراحلين فيما كتبوا، مثلما حضر صوتها عند قراءة أثقل من رضوى. فالحياة في النهاية تؤطر الموت وتحتويه، والتشاؤم فعل لا أخلاقي كما تعلمنا. قد تكون غادرت، إلا أنها حية بما تركته بيننا وهو كثير. بشكل شخصي اعتبرت إشارتها للأعمال الفنية التي لم أرها في زياراتي السابقة للولايات المتحدة هدية ثمينة، فبفضلها اكتسب مكان ظننت أنني عرفته وخبرته بعدا ومعنى جديدا، وأصبح هناك سبب أساسي للتطلع لتكرار الزيارة. ربما يكون هذا جوهر ما تركته بيننا. يوجد دائما شيء جديد وذو معنى لنراه أو نفعله ما دمنا أحياء.